هذا اخوي مرتضى. Finish him. ها ولك، تعال تعال، سويت النتائج بعدين؟ لا، بعدني واصل. ليش؟ هم معسل المدرسة. معزل المدرسة؟ ايه. فشنو هاي وراك؟ شلون؟ ايدك الثانية، صفي. شنو هاي الشهادة يا بعد عيني؟ هاي هي كلها حمر يا بعد عيني، إسلامية، نص السنة 2، آخر السنة 1. عافية، متدين، عافية، بارك الله فيك. 3 0 0 5، هاي والله 4 0 3 0، نتيجة راسب. هاي هاي لو الله بينكم خالقة كيس تمن ولا هاي العيشة. اي والله صدق يا حبيبي. تعال اليوم شو خلصك من الحج اليوم؟ تعال تعال اليوم شو خلصك؟ لو الله صدق الله خلقك كيس تمن ولا هاي العيشة. هي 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 حجي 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 حجي، تلقى الواحد يصير مع كلام، شو قضية؟ حجي تعال شوف ابني، تعال شوف. في القضاء المسؤول. حجي شوف النتيجة مال ابنك. ناجح مبين. ناجح؟ انا لا مربي، انا شنو اللي صار؟ كلها اشراس. كلها اشراس. ها شوف. كلش زين. تربية إسلامية 2. الحوزة ما فرقت فيك هاي مو؟ اللغة العربية 3، دار دور، أجيبك حطك بالتنور، ما تعرف العربية؟ سمعت 3 أشهر، لو قال وين جت قال الأرض طي 5. شوف العلوم، شوف العلوم، يعني شوف العلوم، 0. العلوم 0. هذا البيان شو تبيعه؟ هسه قال لك كم قال تبيعه؟ 5. شوف شوف. هذا ابوك تعال. فنية 5. فنية بس الورقة، الورقة ما بتطيع ترى، ما كانت تسمح مو؟ قل لي. ليه ما طالع؟ قام مع المساعدة الصبح شو اسوي؟ حتى انت رايوتي. اشوف الانجليزي يحكي، بالانجليزي ما خلص 0، يحكي كله انجليزي. يقول شو اسوي؟ اذا من الصبح تجينا هاي مع المصاكي حتى ريوك اسوي. اي اي، بس شو يسوي؟ والله ما حقك. ولا خل طولك. اي مع المصاكة وهاي. توي ما جبت رقم هاي مع المصاكة. عشان الشارع ابوك. شنو عشان جاي؟ كان هاي التعب كله بيه، ما غزار، ملابس والفلوس ودزك المدرسة، شنو السنة الجاية؟ وما غزر كذا ثلاثات وهاي. هاي لو السنة الجاية بعد ما يقبلون، حتى مثلا ما يقبلون النوم. بسرعة بسرعة. اخوي عامر اركب الخطر، الله لا تعال سعيد كنت تسحب. Bye.